صباح الخير ونهاركم زين ان شاء الله. نهاركم مبروك في العواشر هذه. الصباح نط كيما العاده، حليت الطاقه، طليت شويه، ضربتني نسمه على الكيف والحال مليح اليوم. بون ديسيديت ندير مسكوته صغيره نشربوا بها القهوه الصباح. المسكوته هذه راح نحط فيها القارص، راح نديرها بالقارص. دابيتود نحط فيها التشينا، لا بودر تاع القشره تاع التشينا. اليوم قلت خلي نبدل، ندير فيها لو سيترون. دونك واليوم بيان سور عندي اون جورني تري شارجي. الوغ المسكوته تاعي كيفاش رايحه نعملها؟ اول حاجه راح نحط زوز عظمات، نحط فيها 2 زو، نحط عليهم ربع كاس نتاع زيت، ربع كاس نتاع زيت. هذاك الكاس درك تشوفوه او صغير، خلاص بورصه تبان لكم نص. دونك هو او صغير، نتوما كي تكيلوا بكاس نورمال هذاك اللي نشربوا به احنا العادي اللي نلقاوه في الديار الكل، هذاك ديروا ربع كاس، ما ديروش نص كاس. ونحط عليهم 3 مغارف نتاع سكر. هنا زودت شويه السكر، خاطر المغرف هذيك صغيره، بون هي تاع ماكله مي من نوع هذاك اللي يجي صغير، سي بور سا زدت شويه. كي تعود المغرف تاع ماكله وهي من الكبار حطوا غير 3 مغارف. درك رايحه نباطي كلش مع بعضه، باطيوه مليح مليح مليح، ونزيد عليه ربع كاس نتاع زيت، تاع حليب بلوتو، ربع كاس نتاع حليب. فوالا حليب من جبدته من الفريجيدير، مش محتم دافي ولا. نزيد نعاود نباطي مليح، ودركا رايحه نزيد عليه لو زيست نتاع القارص والجو نتاع كعبه قارص. الوغ عندي كعبه قارص صغيره، انا ماهيش كبيره، عصرتها وميم طون نحيت منها لو زيست نتاعها، القشور هذاك المبشور تاعها. فوالا وخلطت كلش مع بعضها، وزدت عليه كاس نتاع فارينه. الكاس هذا راهو صغير، كي تكيلوا بالكاس النورمال اللي قلت لكم عليه، كيلوا الفارينه ناقصه صبع على الكاس، ونزيدوا عليه الساشي نتاع لا لوفور هذيك، ودرك نزيد نخلط مليح. درك تشوفوا العجينه كيفاش جاريه. الوغ العجينه كي تعود جاريه نتاع المسكوته، قد ما تكون جاريه قد ما تجيكم سبونجوز، تجيكم كيما ليبونج، تجيكم هايله، ما تجيش ملقطه وما تجيش ثقيله كي تاكلوها ايتو. فوالا درك نحطها في المول هذاك اللي شفتوه عندي المره اللي فاتت، سي بور صح حطيت زوز عظمات برك، المول او صغير. دونك نطيبوا في الفوغ تاعي. الوغ اول حاجه نسخن الفوغ على 200 دوغري، 200 درجه، ومن بعد نهبطوا ل 180، نحط الجاتو تاعي 10 دقائق، من بعد نزيد نهبط ل 160. فوالا نسخنوا 200 ومن بعد 180، بعد 10 دقائق نهبط ل 160. هاي الجاتوه تاعي بعد ما طابت جات فريمون هشوشه. شوفوا السكينه كي تدخل فيها باينه باللي كيما ليبونج اكزاكتومون، مع زاد هذاك القارص ولو زيست نتاعو، عطاها واحد البنه اكسبسيونيل، بنه فورميدابل. فوالا هذه هي اللي راح نشربوا بها القهوه احنا. ومن بعد بيان سور راح نطيب خايوتنا قبل ما نوجد الصينيه، قبل ما نوضهم باش يشربوا قهوه، باسكو حتى بنتي لازم تنوض بكري، باسكو عندنا قضيه اليوم، عندنا طريق، لازمني نهبط نكسيها وكاش ما نشري لها حويجات ايتو. فوالا الوغ درك نوجد القهوه، ومن بعد نتعاملوا على ربي ونخرجوا بكري، باسكو لازم عنا نروحوا للمارشي، ومن بعد نروحوا الاوشون، ومن بعد عندي الحوانت نزيد نروح لهم ايتو. ولا هذه كيما تعرفوا القضيات قبل العيد لازم الكسوات ايتو. ولا هذه هي الجاتوه تاعنا بعد ما طابتها، هي اني قصيتها وحطيتها في بلاطو. انا مانيش راح ناكل منها، راح ناكل كعبه ياغورت نحط فيها شويه نتاع الشوفان هذاك تاع لافوان، نخلطو وناكلو، سي ميو بور موا بيان سور. فوالا الصينيه تاعنا بعد ما وجدت، هذه قهوتي، نبدا بروحي ديما انا الاولى بيان سور بيان سور بيان سور. فوالا هذه صينيتي تاع الصباح تاع اليوم، صينيه خفيفه وايتو. الوغ اليوم رايحه نديكم معايا، رايحه بنتي تكسي روحها. الوغ جو سي با، اليوم نهار تاع المارشي، نعديو للمارشي بتاتر تهز اون روب تاع دار ولا، ومن بعد نشوفوا واش نشري لها من الحوانت الاخرين. فوالا خليكم معايا في لا فيديو.
الله يخلصك ويجزيك انت. هو كان عنده حريه حام واحد المده ودروك عاود ريكيبيري الخدمه تاعو. ما على باليش في بلاصه ما على باليش. انا جو با فير بوكو. يا ربي يعاونك. سلام اخويا بارك الله فيك. الله يسلمك. Je vous montrer la tête de papa. S'il vous plaît. C'est bon. بعد ما رحنا المرشي سي بون كملنا منه فينالمون ما هزتش قندوره تاع الدار، ما هزتش هذوك لي غابيك وما عجبوهاش، ما حبتش تهزهم. رحنا الاوشون نهزو قضيات وكاش ما نشريو من تما. فوالا هنا اي قاعده تشوف لي زاكسيسوار كيما تشوفوا معايا. هي قاعده تشوف بلوس في كيما تشوفوا لي باغ لي بيجو اون غرو. لي بيجو عجبوها واحد المناكش صوف كو ما حبتش تهزهم، عيت فيها ما حبتش تهزهم باسكو ما همش زي لا توني تاعها. شوفي les lunettes de soleil. هادوما جادور. ميرد راح يرحم والديك. ملاح هادوما. شوفي هذا هو الجور اللي نحبو. هادوما جنبي. هادوما سامبلي. تمشي مالك. La robe dي j'aime bien. صف. Elle est trop courte. C'est la Yassine. Elle est trop courte. Tu prends. Oui, la jupe هذه مليحة. هذه داكور. شوفي معاها لو طاب هذا اللي معاها. لو طاب هذا. لا جبت لي دو كولور. Même en bleu, شوفي en bleu aussi. Ça va pas avec mes chaussures بس. C'est des pyjamas tout ça. ما طيش. Je crois qu'on a fait. Bah y a rien. Ah si, il y a une aussi. Mais je connais pas la marque. جربي. J'en prends. كيما قلت لكم نعت لكم وشريت. احنا رحنا بليزيور ماغازان ورحنا المارشي. اول بلاصه رحنا لها سي المارشي نتاع هنا تاع ليل. هزيت منه حوايج لينا ومن بعد عدينا الاوشان زدت حوايج اخرين قضيات ومن بعد زدنا رحنا لي ماغازان الاخرين للسونتر فيل كيما مالفين تشوفوني نشري منه. اوراليل هذاك لو سونتر كوميرسيال المعروف عندنا. هما كاين بليزيور سونتر كوميرسيو. انا اليوم رحت مديتها الاوراليل هذاك. بون اول حاجه نهضر عليها سي الحليب هذا. الحليب هذا لو لي دافوان. شوفوا معايا هي شرات تاع بيورك. حنا شرينا المره اللي فاتت تاع بيورك وكي شرباتو عجبها بصح قلت لها زيدي جربي هذا لا مارك اوشان. لا مارك اوشان راهي في لوغو خير من بيورك. هذه سي سور. دونك نتوما كان شريتو انا ننصحكم الا تحبوا تشريو الاخر ربي سهل. مي هذا الي موان شير اقل باكثر من 1 اورو جو بونس. و اون بلوس ابن في اللوغو ابن من لا مارك بيور. دونك اشريو نتوما لا مارك اوشان لو لي دافوان. فوالا هذه الاولى. كاينه وحده صافي لونطون وانا نسيت رحت من بالي خلاص. قالت لي على الزبده تاع الفيتاج اللي نخدم بها انا نخدم بهذه سي توجور لا مارك
اوشون. هذه الي توب، كاين تاع كيلو وكاين نتاع رطل، كيف ماهيش غاليه. الله اعلم مانيش سيغ، مي بريسك 2 يورو، ميم با 2 يورو. فوالا هذه اللي نخدم بها لو فeuilletage. سي لا مارك اوشون، شوفوها مليح. سي با دو بوس، اي ماهيش بوس، سي جوست لا مارك اوشون. فوالا هادوما اللي حبيت نعتهم لكم قبل ما نعت لكم الحوايج اللي شريتهم الاخرين. هادوما شريتهم من اوشون بيان سور كي رحنا نقضيو. مي افون اوشون قلت لكم رحنا للمارشي. المارشي واش شرينا منه شوفوا معايا مليح. عندي هديه كلاكيت، جو بونس عرفتو تاع شكون، سي دو 26 دونك راكم عرفتو تاع شكون. هذه شريناها له، لقيناهم يتباعوا عجبوني انا، هزيت له وحده. هذه الاولى. كوم جرس كان الحال بارد البارح وما هزينالوش حاجه يتغطى بها في لابوسيت، دونك شريت هذا الخمار هذا، شريته له منها في الشتاء مليح لينا. و ان بليس عجبني، و فوالا زيو باهي عجبني سوا. فوالا هذا منها غطيناه به باش ما قرسش، و ميم طون هاو مخبي لينا. وحنا ندورو في اوشون كيف واش نلقى اي واحد يبيع في البشاكر هذوما لي سيرفيات نتاع البحر، كيف هزينا منهم. هذوما سي المارشي، باردون سي المارشي. وشوني نسيتو يا بنتي، من هيك قاعده تقول لي ماما ما شريناش من اوشون. هذا بشكير كبير ومليح وكلش، ما شريناهش غالي كيف. بون هذا تاني. بون وحنا ماشيين كيف هما بناتي في زوز حابين يشريو منهم هادوم لي شوسور كيما تشوفوا، هادوم على ترانسبارون من هنا، حبوا يشريو منهم. والبارح رحت كي شفتهم عجبوني انا، مالغري في المارشي مي شوفوا لا كاليتي تري بو. بون كي رحنا نشريو، انا حبيت نشري للبنات في زوز، بصح ما لقيتش. سيتي لا ديرنيير بير اللي عنده، مي فريمون لا ديرنيير بير سي دو 36. وممكن درك نقعد نشوف حتى ولا على نلقى لها بنتي الاخرى نلقى لها واحد. فوالا هذا كيف شرينا من المارشي. وشرينا تاني للعيد، هذا راهو للعيد، هديه نتاع الحنه وهديه باش نديرو الحرقوس. هادوما الزوز شريناهم من عند واحد المغاربه، هما جينيرالمون سي لي المغاربه اللي يبيعوهم الحوايج هادوما لهنا. هادي تاع الحنه الحرقوس. و انني ما الحنه من حنيش جينيرالمون ما نحملهاش، كلوستروفوب انا، دونك ما نحملش الغم وما نحملش جامي نحني يديا من هنا، جامي ما نحملش كو سوا يديا ولا رجليا. دايوغ نحكي لكم حكايه صغيره بالك تضحكوا عليا. نهار اللي رحت عروسه حنيت رجل واحده، ما قدرتش نحمل الحنه في رجل الاخرى، دونك رحت لهم عروسه محنيه رجل واحده، وقال لي درك يقولوا كاينه حكمه فيها، الوغ كو هي نورمال. انا ما حبيتش، ماما ربي يرحمها تعارك فيا يا بنتي او عيب وما ساسفي با الحوايج دي. قلت لها لا غير حبسوا لهنا، سي بون حبسوا. ابين بدات تبان فيها الحنه وحده من رجليا. وكانت جارتنا جو سي با الا تتفرج في لي فيديو تاعي، حوريه تسكن جوست فوق منا، هي اللي كانت تحني لي ديجا بالسيف، قنعتني باش ندير الحنه في رجليا. قالت لي مش مليح عليك تروحي وانتي ماكيش محنيه عروسه. كي قبلت وكلش عطيتها رجل واحده تحني فيها، ومن بعد حبست، قلت لها حبسي، ما قدرتش، ما حملتش الحنه. دونك ني في يديا ني في رجليا. الوغ سي با لودور، الريحه تاعها نحبها، نموت عليها الريحه، واش هو القفل هذاك ما نحملوش انا. دونك بوتيتر نحني من هنا، جوست من هنا. بنتي جو سي با كيفاش راح تحني. هادوما اللي شريناهم ما من مارشي كوا. والحمد لله هما يقولوا فعل مش مليحيتو، الحمد لله يا ربي نحمدك ونشكرك على نعمتك، الحمد لله. دونك هذه كامله راهي خرافات بالنسبه لي انا. الوغ البنتي تاني واش شريت لها من الحوانت. الوغ الصباط هذا كيما قلت لكم شريته لها من المارشي، لقيته في المارشي يتباع، سي فريمون دو لا تري بون كاليتي. الوغ شرينا لها هذا، شريت لها هذا الصباح، هذا شريناه من بينكي، سي ان توب من فوق
بلا برودري انجليز تري على مود دركا. بون يوصل لهنا جوست مع لا تاي. هذا شريته لها الصباح. ولو بونطالون هذا درك تشوفوه يعجبكم بيان سور. لو بونطالون هذا كيف هذا لقيتو هذايا خلصتو بلو بري تاعو ما كانش سولدي. سي لا نوفيل كوليكسيون هذا نتاع بيمكي اللي يحبوا اللي يسكنوا هنا ويحبوا يشريوه. بيمكي بون شويه غالي مي سافولكو مليح بويسك سي لا مود. قلت خلي نهزولها. لو بونطالون هذا لقيتو سولدي في بريمارك. on dirait pas Primark franchement ما يبانش خلاص نتاع بريمارك. ديجا بريمارك ما نعرف الناس يديروا عليه هكا مي انا يعجبني في حوايج فريمون يعجبوها. اون بليس بتيت حاجه ما تعرفوهاش بريمارك يخدم كيما زارا. سي لي ميم موديل نتاع زارا لي ميم موديل و برشكا. زارا اي برشكا تلقاو الحوايج تاعو عند بريمارك سي لا ميم شوز. واش هو يبدلوا حاجه خفيفه برك باغ اكزومبل هنا يعملوا جيب واحد اوليو زوج جياب ولا سا ديبون. هنا يعملوا بالك دي باسون هنا ما كانش بتاتر في الاخرين كي يعملوا لي باسون جوست دي بتي ديتاي هكا لي كي فون لا ديفيرونس. سينو سي لا ميم شوز. مره شريت لبنتي انا شريت لها اون فيست اون كوير من عند زارا. قعدنا ايامات نلقاو لا ميم فيست مي فريمون لا ميم فيست عند بريمارك. لا ميم فيست لقيناها عند بريمارك. الوغ هادوما تاع بنتي نتاع العيد. القندوره مازال ما شريت لهاش مازال عندنا المارشي غدوه كاين مارشي نزيد نهبطها و جو في فوار واش نقدر نهزلها من تم. الوغ لي انا واش هزيت بون هزيت هادو بون شريتهم لي بنتي هادوما بنتي صغيره اللي خلصتهم لي. بون سي دي صندال كيما تعرفوا لو تالون هذا العريض تاع بكري رجعت لا مود نتاعو هزيتهم لي مالغري عندي لي ميم عندي لي ميم صندال واش هو دي تالون رقاق مش كيما هكا. هذه اللبسه تاع العيد. هذا واش شريت معاها ان او. شريت لو او هذا سنه ندخل لو بري باسكو كاين اللي ما يحبوش كي منعت لي بري. دونك هذا لو او درك نحلو لكم تشوفوه مليح. جوست سامبل باك كيما اللي كنا نلبسوهم بكري تحت القش كي ترونسبارون. درك ولات لا مود يتلبس من فوق. بيان سور مانيش راح نخرج به هكاك عريان. الوغ شريت هذا لو بونطالون كيف بون فيه لو بتي ديتاي هذا كنتشوفوا فيه لا بوند هديه. الوغ يليق معاها انا شريت هذا لو نوار معاه ولا لا كولور هذه ميليتير ولا كاكي سي دو كاكي ولا ان توب بلون ولا دو بيج. بون الصنداله تخرج عليه دونك تو فا بيان. واش راح نلبس معاهم درك تقولوا هديه عريانه ياسر دونك واش تلبس معاها من فوق والحال سخون. هذه شريتها عندي كلكو موا ايامات قبل لو كونفينمون ومازال ما لبستهاش خلاص ما لبستهاش. ما نحلفش ما نقولش ما حطيتهاش فوق لحمي باسكو قستها. بون قستها كيما شريتها اي سي تو. هادوما ممكن تشوفوا فيهم نتوما في لي ريزو سوسيو حاطينهم النهارين هادوما فصافي لونطون هما يحطوا فيهم. هادوما لي جيلي هادوما من هنا سمسم كيما تشوفوا هو سي ان جيلي بصح حنا نقولوا عبايه. الوغ تقدروا تلبسوه مع قندوره مع اون روب دو سواري ولا كيما هكا كيما راح نلبسو انا مع ان بونطالون. شوفوا كيفاش ها هو وها هو من لورا كيفاش جيسبر باين لكم سوا ومن تحت كيف. الوغ من تحت فيه كيف بالسمسم هي كي تمسوها تهزوها اي ثقيله شويه. الوغ فيها السمسم من تحت وفيها اون فونت فيها شقه من هنا هاي كيما تشوفوا جيسبر تشوفوا فيها بها. الوغ هادوما حاطينهم في لي ريزو سوسيو في انستغرام اي تو حاطينهم يبيعوا فيهم. سي فريمون حاجه مليحه. الوغ انا شريتها في الارجنتي مي رايحه نزيد نشريها في الدوري بصح ما نشريش لو ميم موتيف راح نشري ان اوتر موتيف وكاين اللي هما بالكول كول اوفيسيي من هنا.
بالكول اوفيسيال انا شريتها هكا، مي الاخرى بربي ان شاء الله لا قعدت حيه نشريها. بون هادوما ما يتباعوش هنا في ليل. انا شريتها من باري، رحنا لباري، رحت جوست على الحانوت هذا جوستومون لا غوز دوريون هذا، رحت لا غوز دوريون اللي يحبوا يروحوا يشريو منه. ما هو او يدير لي ليفريزون. الحانوت هذا لا غوز دوريون سي حانوت تاع دي الجيريان في باري. هو عنده 3 ماغازان، عامل 3 ادريس دايوغ. عنده يبيع غير لي تروك ماروكان والجيريان وكلش، enfin اورينتو تو سكي قش اورينتال يبيع فيه هذا الحانوت. هو يدير كيما قلت لكم يدير لي ليفريزون. وي يدير لي ليفريزون جوست في فرنسا بركا، البرا جو سي با في ليترونجي ما على باليش، مي ان توكا هنا في فرنسا يدير لي ليفريزون. دونك لا عندكم ماليكم لهنا ولا سا ديبون، ولا عندكم واحد تعرفوه يبيع الحوايج هذوما ولا يجيب للبلاد ويبيع، كومونديو عليه ويجيب لكم فوالا سي تو. بيان سور لا ليفريزون ماهيش غراتويت، راهي بالسوارد، مي ان توكا سي اون تري تري بال عبايه. انا فريمون عجبتني. هادوهم اللي رايحه نلبسهم انا ان شاء الله. لا قعدنا حيين في العيد كي نخرجوا، بيان سور مانيش راح ندور بهم في الطريق ولا نروح بهم للبارك، كاش ما نروح نعيد على واحد ولا هاني رايحه نلبسهم. اون بليس حاجه تاع دار جو سي با، بتاتر نلبس وحده من لي غوب اللي شريتهم المره اللي فات سي تو. فوالا هادوما حوايجنا نتاع العيد انا وبنتي. لهنا انا في الليل دركا راح ندير العشاء. الوغ العشاء واش رايحه ندير؟ راح ندير بطاطا مرقه. بطاطا مرقه راح نديرها، عندي طرف تاع كرومه وطرف اخر تاع اللحم غميم، حنحطهم هما كونجيلي. على واش راح نحط فيها البطاطا مرقه تاعي. انا سخفت عليها، نحبها خلاص، نحبها بلا لحم اونتر نو، مي لازم نحط باسكو كون ما نحطش ما ياكلها ليش. الوغ نحط فيها بصله صغيره باسكو مش راح نطيب كونتيتي كبيره. دونك حطيت طرف اللحم معاه واحد 2 مغارف تاع زيت، بصله صغيره ربيتها، ملح وفلفل كحل سيتو، ونخليهم يتقلاو. انا البطاطا ما نطيبها اما فاصون، درك تشوفوني كيفاش. دونك نحط هادوما يتقلاو شويه واحد 5 دقائق، ومن بعد نرجع نكمل التفتوفه تاعي. لهنا بعد ما تقلات شويه رايحه نحط عليها ابوبري 2 مغارف نتاع ماء، 2 مغارف تاع ماء. درك تشوفوا انا ما نمرقهاش تمتمه، درك تشوفوا هذه الهريسه اللي طيبتها، الهريسه الحلوه ماهيش الهريسه الحاره. حطيت عليها مغروف ونحط عليها الثوم درت 2 سنات، ونحط المعدنوس هنا سيشي باسكو ما عنديش الاخرى، المعدنوس الشايحه حطيت. نزيد نخليهم يتقلاو واحد 15 دقائق اخرين سا ديبان. دركا نصب عليهم ابوبري فنجال نتاع ماء ونخليهم يزيدوا يقلاو واحد 10 دقائق. هذه البطاطا اللي وجدتها مع القرن تاع الفلفل، مانيش راح نرميهم درك ومانيش راح نمرقها درك. دركا نزيد نعاود نخلط ونزيد نحط فنجال ابوبري واحد اخر. رايحه نخليه اللحم يطيب في التقليه، ما يطيبش في المرقه، يطيب في التقليه. والله صدقوني تجي البطاطا واحد البنه فيها ما عندي ما نقول لكم. كيما ضحكت عليا واحده قالت لي عسل عسل عسل. الوغ 3 مرات وانا نعاود في لا ميم شوز. هديه واحد قريب ساعه وانا نطيب فيه كيما هكا، بيان سور افو تري تري دو. دركا حطيت البطاطا نخليها تتقلى في داك الزيت تاع التقليه، بيان سور تتقلى شويه. فوالا نخليها واحد 5 دقائق اخرين وهي قاعده تتقلى. كي تتقلى مليح نمرقها، وكي نمرقها ما تكتروش الماء، حطوا ابين تتغطى البطاطا خاطر هي في ذاتها درك تسيب الماء. شوفوا الماء لا كونتيتي اللي درتها ميم با نص لتر، ميم با. نخلط هاي تشوفوا قد ما نخلط شويه، نقوي شويه على النار، كي تهز الغلوه نزيد ننقص ونخليها تطيب في عقلها. هذه البطاطا تاعي المرقه كيفاش نطيبها انا. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو نتاع اليوم وعجبكم لي ريسيت نتاع اليوم. ما بقى لي غير نقول
نقول لكم تبقوا على خير، وان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو واحد اخرى.